هنايا غادي نكونو كملنا لي زاناليز دي زيكار سور كو ديريكت. درنا لاناليز تاع ام ان حيت ديفافورابل، ودرنا لاناليز ديال المان دوف حتى هي ديفافورابل، ولكن ام 2 مدرناش ليها لاناليز. علاش؟ حيت هي الريزولتا خرجت لنا فافورابل. دابا مزيان، هذا بالنسبه لهذا السؤال. هو بغيتكم تعرفوا بان ماشي ديما كيتحط السؤال هكذا، ماشي ديما كيقولك اناليزي لي زيكار سور كو ديريكت اي انديريكت. بعض المرات كطلب منكم لي كو ديريكت بوحدهم، مره كتقول لكم لي كو انديريكت بوحدهم، وبعض المرات كتعطيكم دي كونديسيون. بحال غنعطيكم مثال، غنرجعوا لليكزامان اللي كنا خدمناه في الاول، اللي هو 2015. درنا ليكزيرسيس هذا اللي هو كا نيميرو 1. هذا الكا نيميرو 2 ما بقاش كيتحط، ما بقاش خدمته معنا الاستاذه في لافاك. شحال هادي قبل ما نكون نقرا عندها انا هذا. غادي نمشيو لكا نيميرو 3 اللي ديما كيتحط اللي عليه 8 النقاط كما كتقول كادو كتعطيه لكم. المهم calcul pour l'atelier de montage l'écart total sur court période، نفس الطابلو اللي درنا لا كومباريزون نفسها الى اخره الى اخره. Procéder à l'analyse des écarts globaux en considérant comme normal tous les écarts sur l'une des composantes du coût des pièces P1 ne dépassant pas en valeur absolue 5% des prévisions. كيفاش يعني؟ غادي نديرو l'analyse، نجيبو البروجي ديال هذا باش تفهموا مزيان. هو الكوريجي طابلو نفس الحساب نفس الطريقه الى اخره. غادي نمشيو نديرو لاناليز تاع لي كا سور كو. بحال ديما عندنا الماتيير 1 ديفافورابل، يعني غنديرو ليها لاناليز. مان دوفر عندنا فافورابل، يعني ما غنديرش ليها لاناليز. نشوفو، ولكن طلبت منا هنايا لاناليز دي زيكار غلوبو، يعني ديريكت ماشي اليازان ديريكت. هنايا قالت لينا en considérant comme normal tout écart sur l'une des composantes du coût des pièces P1 ne dépassant pas en valeur absolue 5%. كيفاش غادي نديرو قبل ما نديرو الاناليز ديال شي شارج، قبل ما نديرو الاناليز تاعها غادي نمشيو نشدو مثلا 6500 6050 عفوا 6050 نقسموها على 113850. هاد المونطون هذا تاع الكونتيتي، هاد المونطون تاع الكو كونستاتي. المونطون هذا نقسموه 113850، نحسبوه 6050 على 113850. شرا تعطينا 0.0 الى اخره. غنضربوها في 100. هنايا خرجت لنا 5.31 تقريبا، يعني ديباس 5%. يعني هنايا نقدروا نديروا لها لاناليز. هذه غنديروا لها لاناليز حيت كبر من 5%. اما كون كانت صغر من 5% ما غنديروش لاناليز كاع، غادي نخليوها هكذاك، ما غنديروا لها لاناليز لا كومونتير حتى حاجه. مثلا كون كانت مثلا المان دوفر ديفافورابل غادي نديروا لها نفس الطريقه. لقيناها اقل من 5% ما غنديروش ليها لاناليز. يعني هنايا اللي غنديروا ليها لاناليز هي لا ماتيير بروميير بوحدها، حيت ديباس 5%. كما شفتوا هنايا ديباس 5%. هادشي اللي بغيتكم تردوا ليه البال، ونفس الحساب اللي هنايا لي كار سور بري لي كار سور كونتيتي. وكنديروا الفيريفيكاسيون اللي كتعطينا 6050 اللي هي هادي. هذا اللي نقدروا نقولوا لكم على لي كار سور كو ديريكت.
دابا غادي نمشيو ليكار سو كو انديريكت. درنا هاد الشق هذا، بقى لينا لي زانديريكت بوحدهم. لي زانديريكت طوال شويه ولكن ساهلين، خاصكم غير تبقاو عاقلين على لي فورمول. راني كتبتهم هنايا. l'analyse des écarts sur coût indirect. شنو عندنا في les écarts sur coût indirect؟ عندنا l'écart sur budget اللي كيساوي coût réel moins l'activité réelle fois coût unitaire variable standard plus ou charge fixe totale. عندنا l'écart sur activité اللي كيساوي لنا l'activité réelle fois coût unitaire variable standard plus charge fixe totale moins l'activité réelle fois coût unitaire standard. وعندنا l'écart sur rendement qui est l'activité réelle fois le coût unitaire standard moins l'activité préétablie fois coût unitaire standard. هادو هما لي فورمول باش كنخدمو. ولكن قبل ما ندوزو لهاد لي فورمول نخدمو بهم، خاصنا نلقاو باش غنخدمو، خاصنا نلقاو هاد لي دوني هادو اللي كاينين في هاد لي فورمول. عاد يمكن نجيو نطبقوهم هنايا في لا فورمول. يعني اول حاجه غادي نديرو، اول حاجه كنحسبوها هي الكو يونيتير ستاندار والكو يونيتير فيكس ستاندار والكو يونيتير فاريابل ستاندار. هادو خصنا نلقاوهم كيكونوا في لي دوني معطيين في ليكزامان. هنايا معطينهم لينا هنايا لي دوني بريفيزيونيل غادي تلقاو 65. هاد 65 تاع اش؟ هاد 65 هي الكو يونيتير ستاندار. هادي هي الكو يونيتير ستاندار. غادي نمشيو نحطوها مباشرة. كو يونيتير ستاندار شحال كتساوي؟ كتساوي 65. دابا غندوزو لكو يونيتير فيكس ستاندار اللي هو هذا كو يونيتير فيكس ستاندار اللي هو 35. سي دوني. والكو يونيتير فاريابل ستاندار ما عندناش، الفورمول ديالو هي كو يونيتير ستاندار هذا موان كو يونيتير فيكس ستاندار. 65 ناقص 35 اللي هي 30. سهلة. هكذا لقينا هاد الثلاثة هادو. من بعد اش غنمشيو نديرو؟ من بعد غنمشيو نرجعو للفوق غنحسبو شارج فاريابل. لي شارج فاريابل عندنا الشارج فاريابل كتساوي كو توتال موان شارج فيكس توتال او بيان لاكتيفيتي نورمال بريفيزيونيل يعني الكونتيتي بريفيزيونيل دو لاتوليي fois le coût unitaire variable standard. Je n'ai quantité variable de l'atelier, quantité prévisionnelle de l'atelier هي نمشيو للطابلو اللي حسبناه نمسحو دابا هادشي هذا. هادشي عنده علاقة بشارج ديريكت. دابا غادي نمشيو حنا دابا خدامين في les charges indirectes غنديروهم كولور روج. عندنا غير لاتوليي ديما تيكون فيهم غير لي زاتوليي. نقدروا نلقاو اتوليي 1 اتوليي 2 هنا عندنا وحده وهي فافورابل. يعني عندنا الكونتيتي بريفيزيونيل تاع لاتوليي اللي هي 1536. نحطوها هنا 1536 مضروبة في الكو يونيتير فاريابل ستاندار. لو كو يونيتير فاريابل ستاندار هو 30. ها هو. غادي نلقاو ريزولتا كتساوي، نحسبوها 1536 و 30
46,080 46,080. دابا غادي نمشيو للشارج فيكس توتال اللي كيساوي لاكتيفيتي نورمال بريفيزيونيل، يعني الكونتيتي بريفيزيونيل دو لاتوليي نفسها اللي هي 1536 فوا كو يونيتير فيكس، كو يونيتير فيكس ستاندار، فوا كو يونيتير فيكس ستاندار اللي هو كو يونيتير فيكس ستاندار 35. شحال غتساوي لينا؟ غتساوي 53,000 عفوا و 760. 53,760 53,760. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبو الكو توتال بريفيزيونيل اللي كيساوي كونتيتي بريفيزيونيل دو لاتوليي نفسها 1536 فوا كو يونيتير دو لاتوليي فوا الكو يونيتير دو لاتوليي. كو يونيتير دو لاتوليي نمشيو نجيبو من هنا 65 نحسبوه سولو 90,840 90,840. نقدروا نحسبوه بواحد الطريقه اخرى اللي هي لو مونطون بريفيزيونيل توتال دو لاتوليي. نفس نمشيو نيشان نجيبو من هنايا، ها هو نحسبوه عندنا 99,840 نحطوه. دابا بقى لينا غير لو نومبر دو لونيتي دوفر اللي كيساوي لنا الكونتيتي بريفيزيونيل دو لاتوليي سي 1536 tout simplement. هادو هما لي دوني باش غنخدمو اور، هادو باش غنخدمو لقيناهم، هادو هما اللي غنجيو نطبقوهم في الفورمول الفوقانيه. خصكم غير تضبطوا لي فورمول ما تنساوهمش. هذا ما كان. l'écart sur budget اللي كيساوي coût réel moins l'activité réelle fois coût unitaire variable standard plus charge fixe totale. دابا غنمشيو نطبقو égal عندنا coût réel، عندنا l'écart sur budget كيساوي coût réel. coût réel كنجيبوه من الطابلو اللي هو هذا 112,000 المونطون تاع كو ريال ديال لي شارج انديريكت كتمثلو لاتولي 112,000 عندنا 112,000 موان لاكتيفيتي ريال. لاكتيفيتي ريال نجيبوها من كونتيتي 1600 هي هادي لاكتيفيتي ريال ديال لاتوليي 1600 فوا كو يونيتير فاريابل ستاندار غنجيبو من الطابلو اللي حسبناه. كو يونيتير فاريابل ستاندار كيساوي لنا 30 نحطو الاقواس بلوس شارج فيكس توتال تا واحد عندنا في الطابلو حسبناه شارج فيكس توتال اللي كيساوي 53,760 53,760 هذا مكان. غادي نحسبو هادشي غادي يعطينا شحال غادي يعطينا 10,240 هذا هو هادي الريزولطا يعني خرجت لنا بوزيتيف سي ديفافورابل. هذا هو الكومونتير سي ديفافورابل. حسبنا ليكار سور بودجي. دابا غنمشيو نحسبو ليكار سور اكتيفيتي كيساوي اكتيفيتي ريال. لاكتيفيتي ريال سي 1600 فوا كو يونيتير فاريابل ستاندار اللي هو 30
plus charge fixe totale. Charge fixe totale c'est 53760. 53760 ناقص l'activité réelle 1600 900 fois coût unitaire standard. coût unitaire standard ها هو عندنا 65 من الطابلو كنخدمو 65. نسدو القوس نتابعو هنايا بالاقواس والاشارات باش ما تلفوش. المهم دي كالكول ماتيماتيك باش نزربو شويه. عندنا هادشي مخرج. عندنا الريزولطا سي ريزولطا عندنا هي موان 2240. هنايا عندنا الريزولطا نيجاتيف سي فافورابل. تخرج لنا الريزولطا نيجاتيف سي فافورابل. هنا بالنسبه ليكار سور اكتيفيتي. l'écart sur activité. غادي نمشيو دابا لاخر écart analysé c'est l'écart sur rendement اللي كيساوي لنا l'activité réelle 1600 toujours 1600 fois coût unitaire standard c'est 65 moins l'activité préétablie. L'activité préétablie. Tiens, l'atelier, l'activité préétablie. L'activité préétablie, c'est 1651,2. 1651,2. 1600,2 fois coût unitaire standard, c'est 65. نحسبو هادشي هذا 1600 fois 65 c'est 104 000 ناقص 1651,2 1651,2 fois 65 17328 نحسبو هادشي هذا moins 3328. شوف واش عندي الريزولطا صحيحه. شحال هادي ما شفت انا هاد لي دوني نتاكد منهم. moins 3328 c'est juste moins 3028 يعني résultat négatif c'est favorable. هكذا غادي نكونوا كملنا لي شارج انديريكت l'analyse l'analyse des écarts sur coût indirect اللي كنلقاو فيهم l'écart sur budget, l'écart sur activité, l'écart sur rendement. يعني هادشي اللي كاين في لي شارج انديريكت. نفكر شي حاجه الا كانت نزيدوها. هذا اللي كاين على ما اظن. صافي كملنا لي شارج انديريكت. غادي خصنا غير l'écart global. l'écart global سمحولي
Oui, c'est juste, il reste l'écart global, qui s'appelle là l'écart sur budget plus l'écart sur activité plus l'écart sur rendement. يعني غا الجمع ماشي شي حاجه باش نعرفوا هاد الريزولتا واش تخرج لنا دي فافورابل ولا فافورابل في الاخر. عندنا l'écart global اش كيساوي لينا l'écart sur budget plus l'écart sur activité plus l'écart sur rendement. يعني غادي ناخدو لي مونطون تاعهم ونجمعو. غادي ناخدو تاع l'écart sur budget اللي تتساوي 10240 plus écart sur activité كتساوي moins 2240 وغناخدو تاع rendement كتساوي moins 3328 égale 10240 moins 2240 moins 3328. C'est 4672. 4672, c'est résultat défavorable parce que le résultat est positif. 4672 هذا هو l'écart global اللي كيساوي لنا l'écart sur budget plus l'écart sur activité plus l'écart sur rendement. نتمنى الشرح يكون فاتكم شويه وسمحوا لي راني ما كنعرفش نشرح مزيان. المهم استانسوا بهذا الشيء هذا شويه واستعنوا الاستاذه داكشي اللي كتقول لكم سمعوا ليه مزيان وسجلوه المحاضره ديالها راه مزيان تبقى عندكم وما فيها باس الا ضربتو طليله على هاد الشيء هذا. ونتمنى لكم التوفيق. غادي يبقى خاصنا غير طابلو شارجمون اللي غنديرو ان شاء الله من بعد طابلو شارجمون وشي حاجه اخرى ما اظن ضروري. المهم اللي غنديرو طابلو شارجمون غادي نقول لكم شنو هي. والطابلو شارجمون غادي نخدمو على واحد ليكزامان باش تعرفوا كيفاش. دابا في الاول باش تفهموا مزيان عندنا كنا خدمنا ليكزامان تاع 2015 اللي كانت عطاتنا في الكان الاول عطاتنا لا سوليسيون غرافيك وقلنا لا سوليسيون غرافيك تتعطى معها حاجه اخرى. عطاتنا معها هاد المره عطاتنا معها لاناليز دي زيكار سور مارج. هنايا في الحصه الجايه غادي نشوفوا لا سوليسيون غرافيك ولكن معها طابلو دو شارجمون ومعها شي حوايج اخرين. يعني انطلاقا من لا سوليسيون غرافيك ومن من البروغرام اللي غادي نلقاو غادي نخرجوا طابلو دو شارجمون وغادي نحسبوه. نخليكم ما نطولش عليكم والله يوفقكم.